على 3 والسرعه على 1. ده بيطلع درجه حراره عاليه جدا. سخن بالهوت اير جان ده وتبدا ان انت تكحت البويه او لا. السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده من حلقاتنا. والنهارده ان شاء الله معانا هوت اير جان من شركه كراون. هنستعرضه، هنقول على كل امكانياته، هقول لكم برضو على الموديل بتاعه بحيث ان انتوا يبقى عندكم كل المعلومه الكامله. لو حد محتاج يشتري حاجه زي كده، دي تعتبر ثالث حلقه من حلقات السلسله اللي كنا عاملينها عن المعدات بتاعه كراون. فلو انت مهتم بالموضوع يا ريت تشترك معنا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا. ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. طبعا كالعاده برضو في البدايه بحب انوه انه يعتبر جهاز خطير، فتخلي بالك لو مش قده ما تجيبوش لانه بيطلع درجه حراره عاليه جدا. فتخلي بالك ان انت بس اديك خدت فكره او عرفت الحاجات اللي موجوده في السوق واللي ممكن تنفعك في بعض الاعمال المنزليه في العربيه، الكلام ده كله. لكن تخلي بالك لو مش قده ما تجيبوش لانه بيطلع درجه حراره عاليه جدا. وطبعا زي ما نبهنا في حلقه الصاروخ برضو انه يعتبر جهاز او معدة خطر، ده برضو يعتبر جهاز او معدة خطر وممكن يسبب اضرار وحروق. كالعادة تعالوا كده بينا نفتح الصندوق ونشوف كل حاجة. او الاول هوريكم العلبة شكلها ايه بحيث ان انت لو عايز وانت بتشتريها طبعا يبقى عندك معلومة عن كل شيء عن المعدة دي او عن الجهاز ده. طبعا اول حاجة طبعا زي ما قلنا قبل كده لازم تهتم بالموديل بتاع الجهاز، وده الموديل بتاع الجهاز اهوت. لو طبعا غلطت في حرف او في رقم انت كده تمام ضيعت كل اللي انت عايز تشتريه واشتريت حاجة تانية خالص. فأهم حاجة تهتم بيها الموديل بتاع الجهاز. طبعا زي ما قلت لكم في حلقتين، عن الحلقة عن الصاروخ وحلقة عن البلاور لكراون برضو لشركة كراون. فلو حابين تتفرجوا عليها هتلاقيها في حرف الاي هنا فوق على اليمين، او هسيبها لكم في الديسكريبشن بوكس زي ما قلت لكم قبل كده. فطبعا اهم حاجة تهتم بيها الموديل بتاع الجهاز والواط بتاعه طبعا. وزي ما احنا شايفين دي شوية معلومات كده عن الجهاز. ده برضو زي ما احنا شايفين ده الطول والحجم والارتفاع وكل ما يخص الجهاز هتلاقيه مكتوب عليه. ده شكل العلبة اهو بحيث ان انت برضو يبقى عندك معلومة كاملة عن الموضوع. ده شكل العلبة كامل، وده الشكل الجديد بتاع شركة كراون اللي وبيشرح لك كل شيء عن الجهاز ده. طبعا هوت اير جان او يعني زي حاجة زي السشوار كده بس بدرجة حرارة عالية قوي. طبعا ما تستخدموش زي السشوار، وخلي بالك اوعى تستخدمه زي السشوار لانه ممكن يسبب لك طبعا اضرار ويعني حروق جامدة قوي. طب تعالوا نشوف. ده طبعا المسدس نفسه بتاع الجهاز معاه شوية حاجات كده زي ما احنا شايفين. تعالوا بينا نبص برضو على الحاجات دي طبعا بتستخدم في ان انت بتسخن بالهوت اير جان ده وتبدا ان انت تكحت البويه، او لو حاجه مثلا لازقه على جدار خشب بازاله البويه يعني بالهوت اير جان ده. بصراحه انا ما استخدمتش فيه حاجات كتيره يعني. ده هنا بتركبه لو عايز درجة الحرارة تبقى موجهة على شيء معين، يعني بتركيز درجة الحرارة. دي متهيألي أنا شفتها قبل كده في يعني برضو في على النت أو حاجة بيستخدموها زي حاجة للحام أو حاجة زي كده، بس برضو ما عنديش معلومة بصراحة، ما استخدمتهاش يعني من ساعة ما جبت الجهاز ده. بحيث لو عايز توزع الهواء السخن اللي طالع اهي. ودي برضو حاجة خاصة باللحام، ده برضو جزء خاص باللحام. تعالوا كده نشوف نستعرض الجزء كله معاكم او نستعرض المجموعة كلها معاكم. زي ما احنا شايفين دي كل محتويات العلبة طبعا بالاضافة لمجموعة الكتالوجات. وده طبعا الجهاز الاساسي اللي احنا بنتكلم عنه. السلك في حدود من 2 متر ماشي. هنا طبعا زي ما احنا شايفين ده اللي بتختار منه درجة الحرارة، وبيوصل لدرجة حرارة فظيعة على فكرة، بيوصل لدرجة حرارة كبيرة جدا يعني. هحاول برضو اوضح لكم الموضوع ده. وده طبعا درجة اللي هي نفخ الهواء نفسه زي ما احنا شايفين اهو. يعني الاول اهو ده كده درجة الحرارة، تختار درجة الحرارة وزي ما قلت لكم بيوصل لدرجة حرارة قوية جدا. عندك طبعا لحد 9 دي متهيألي يعني حوالي مثلا 300 درجة ولا حاجة. ده بيوصل لدرجات كبيرة جدا الحقيقة. طبعا هنا برضو نفس الحكاية اهو، دي درجة نفخ الهواء او الهواء اللي طالع منه. وده شكل الجهاز نفسه اهو. ده كده شكل الجهاز نفسه. والجزء ده ساعات يعني ممكن تحتاج تشيله عشان بتركب حاجة تانية او كده، بس انا بصراحة يعني بستخدمه دايما، بستخدمه بالشكل ده على العربية. لو مثلا هركب حاجة مثلا ستيكر او كده على العربية بيبقى جميل جدا، تشيل بيه الستيكر وتلزق بيه الستيكر. وطبعا
ليه استخدامات كتيرة. لو مثلا العربية لا قدر الله اتخبط الفبرة ولا حاجة بتسخن عليه بيرجع تاني زي ما هو. تعالوا بينا احاول نجربه ونشوف درجات الحرارة بتاعته. ده شكل الجهاز كده، انا عايز اوريه لكم بس. ده شكل الجهاز كده زي ما احنا شايفين اهو. ده كده شكل الجهاز من كل حاجة. طبعا مكتوب عليه برضو الموديل والبيانات، ده شيء مهم جدا تخلي بالك منه. الموديل والبيانات ده شيء مهم جدا. نفس الحكاية الناحية التانية برضو تخلي بالك، شيء مهم جدا تخلي بالك من الموديل والبيانات. طيب تعالوا نعمل كده التجربة دي مع بعض. ده الجهاز اهو، ده ترمومتر وده الحساس بتاعه، وهنجرب نشوف كده درجات الحرارة بتاعته تقدر توصل لكام. ده طبعا احنا لسه هنعمل على واحد الاول، نشوف واحد بلاش، لان طبعا لو عملنا على الحاجات العالية التانية درجة حرارته هتسيح البتاع ولا حاجة. فزي ما انتم شايفين اهو، وهنعمل على واحد. بدأ يشتغل اهو، هنشوف هيوصل لدرجة حرارة كام. طبعا واحد الدنيا لذيذة، وحتى بصوا هو شغال هادي كده وبالراحة. وصلنا ل 40 41 42، ده على واحد. 44 اهو، 45، ده انا على واحد لسه اهو. بصوا درجة الحرارة واحد والسرعة واحد برضه. هو سخن لذيذ يعني، مش تعالوا كده انا عايز اجرب لكم بحيث ان انتوا تستوعبوا درجة الحرارة اللي بخرجها. طبعا احنا لسه بنتكلم في الحاجات البسيطة. طيب نجرب كده، نخليه على 3. نشوف 3 هتبقى على هخليه برضو سرعة الهواء على 1. لو كده نجرب ده كده على 3 والسرعة على 1، نشوف كده هيعمل ايه. طبعا لما جبت الترمومتر ده كنت فاكر ان هو ممكن يوصل لدرجات اعلى من 110. كنت جايبه من فتره وكنت عامل عليه حلقه برضو، ممكن ابقى اسيب لكم اللينك بتاع الترمومتر دوت. بيقيس يعني درجه حراره الهواء للتكييفات وكده. لكن طبعا بعد ما وصل الهوت اير جان ده، بعد ما وصل لاكتر من 110 لقيته طبعا بيهيز زي ما انتم شايفين وبيطلع اي ارقام. بصوا لقيت لكم مشت كده، تعالوا نجرب المشت ده هل هو هنقدر نسيحه ولا لا بالجهاز. زي ما احنا شايفين هو على 5 وهعمل على 2 مش على 3. هنشوف هنقدر نسيح حتة بلاستيكة زي دي ولا لا. تقريبا هي خلاص ساحت اهي. بصوا ساحت ازاي. نقفل كده ونشوف. بصوا خلاص بقت، بصوا بقت عجينة خلاص. طبعا زي ما احنا شايفين، لو انت هتستخدم حاجة وما معكش حد يساعدك، او هتستخدم حاجة بايديك الاتنين، ممكن برضو تسنده. دي تعتبر قاعدة ليه بحيث ان انت تقدر تسنده وتقدر تشتغل بالحاجة بحيث لو معكش حد يعني. وفي نهاية الحلقة يا ريت طبعا نكون فدناكم بمعلومة حتى ولو بسيطة. ما تنسوناش باللايك والشير، ولو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة. بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.